انضم إلينا الآن مشاهدينا من مدينة كوفنتري قرب لندن السيد رامي عبد الرحمن مدير المرصد السوري لحقوق الإنسان. سيد رامي، لو تطلعنا على الوضع الميداني، الحديث الآن عن استعادة المعارضة لبعض المناطق التي خسرتها أمس. يا سيدي، قبل أن أطلق على الوضع الميداني أعلق قليلا على طالب الإبراهيم، ويقول أن النظام لا يخطف والنظام لا يقتل، بينما النظام فقط خلال الأيام العشرة الأولى من هذا الشهر استخدم ألف، يعني نفذ 1000 وغارة وبرميل متفجر على رؤوس أبناء الشعب السوري. فكيف لا يخطف ومن يخطف هذا النظام؟ لذلك نقول هذا من السخف أن نقول أن النظام لا يخطف، وهو يدعو إلى مزيد من القتل بحق أبناء الشعب السوري. بالنسبة لما يجري في حلب، هناك استعادة السيطرة على قرية أو بلدة ترتيان، وهناك اشتباكات الآن في محيط باشكوي، وأيضا استعادة السيطرة على أجزاء من مزارع الملاح. خسائر بشرية كبيرة منيت بها قوات النظام يوم أمس، ما لا يقل عن 70 قتيل من عناصر قوات النظام والمسلحين الموالين لها، سواء من الأفغان أو من الإيرانيين أو من حزب الله اللبناني أو من الشباب السوري الذين تم اعتقالهم عن الحواجز الشرطة العسكرية وأخذهم إلى التجنيد الإجباري، وزجوا بمعارك شمال حلب، ريف حلب الشمالي، وهم ليس لديهم خبرة قتالية، أي أرسلوا إلى الموت. لذلك نقول أن ما يجري في حلب وما جرى أمس كانت هناك محاولة واستماتة من قبل قوات النظام لتنفيذ غارات لتنفيذ هجوم على ريف حلب الشمالي وفتح او فك الحصار عن بلدتين نبل والزهراء، ويعني اطباق الطوق على حلب، الا ان هذا الامر فشل حتى اللحظه. بان سيد رامي، لو سمحت لي، كيف نفسر تقهقر قوات النظام بهذه الصوره؟ لديها غطاء جوي وكثير من المقاتلين معها، كيف نفسر تراجعها بهذه الصوره السريعه؟ الاحوال الجويه لم تساعد النظام، هناك كان امطار كثيفه واحوال جويه سيئه لم تساعد النظام. النظام اقحم مقاتليه عبر عمليات تسلل على اساس ان تاتيهم قوات دعم لاحقا، الا انهم عندما دخلوا رتيان جوبهوا بتعزيزات كبيره من المقاتلين جاءوا من ريف حلب الغربي وبعض مناطق في ريف حلب الشمالي عبر بلده بيانون، ونفذوا هجوم واسع على رتيان مما ادى لاستعادتها ليله امس، ولكن حتى اللحظه لم تتم استعاده باشكوي او حردنتين. شكرا لك رامي عبد الرحمن مدير المرصد السوري لحقوق الانسان، شكرا.